سلام حبيباتي، سلام خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. والله توحشتكم حتى انا كما توحشتوني نتوما، وميرسي بزاف على les messages وعلى الدعم اللي راكم تدعموا فيا. mais يلا غالب، تعرفوا حياة العروسة جديدة وحياه زوجيه جديدة وما قدرتش ديما نحط لكم les vidéos، mais قلت ننظم ساعة وقتي هكا شوية ونبدا نتعود على الروتين هذا جديد تاعي، ومن بعد نبدا نحط لكم les vidéos ونرجع ندير لكم روتينات كما كنت نحط لكم من قبل. كما شفتوا انا نبدا يومي انا وزوجي نفطروا في ال jardin تاعنا، شوية حليب شوية قهوة شوية jus، كل مرة وكيف رانا نفطروا. ومن بعد ندخل كوزينتي نبدا نغسل الماعني تاع الفطور، وساعات ما نغسلش الماعني تاع العشاء. ما نكذبش عليكم نقول لكم راني فحله ونغسل الماعني تاع العشاء في الليل وكلشي نديرو في الليل. ساعة ساعة نخلي الماعن الغدوه ونغسلهم، نبقى نسهر هكا انا وراجلي نشيخو ونضحكو، ومن بعد غدوه ويرحمها ربي. كي نكمل كوزينتي نغسل ماعني، نقفض نخمل الدنيا تاعي ونخرج للتسياق. سياق يعني ماشي نسيق يومي ولا صباح وعشية، نسيق يومين. وتعرفوا حالة سما الدوار والترابات والغبار، لازمتني سما تقريبا يومين نسيق. كنت في دارنا ما نسيقش، اللي يعرفوني يعرفوني في دارنا ما نسيقش، mais دركا تحتمت عليا لازم نسيق، لازم ديما واقفة على دنيتي. نقولوا كان نغفل شوية ترجع الدنيا مغبره خلاص، راكم تعرفوا حاله الدوار. لا علينا. بعد نروح نمسح ال fauteuil تاعي، نمسح الغبرة تاعي، كي اي ménage، كي هذه هي حياتي. اللي راهم يبعثوا لي يقولوا لي الروتينات تاعك وتوحشنا روتيناتك، هي سمحوا لي، ها هو الروتين تاعي. هذا ال fauteuil ات نمسحهم، فرش لهم les napperons تاعهم، الوسادات تاعهم، الوسادات نحطهم، نمسح الغبرة ثاني. سما ما عنديش هكا meubles بزاف ولا حاجة، دنيا خفيف ظريف بصح نمسحها. عندي الذبان، عندي حشاك الغبار تاع البقري. تعرفوا حاله الدوار، المعيشة تاع الدوار، لازمتني نبقى واقفة ديما على الدنيا تاعي. هذا الصالون تاعي يعني نفرز فيه، نبدا به هو الاول، tellement كبير يعييني. لي البنات اللي بعثوا لي قالوا لي حابين نشوفوا واش راكي تفرشي، واش راكي ديتي معاك في الجهاز تاعك. تسمى هذا واش راني لي مديه تاعي. هذا salon marocain، حاجة simple، تسمى ما ديتش حاجة كبيرة بزاف. ديت زيو les panneaux، زربيه في ال blanc وال rose. من هنايا ال fauteuil ات في ال marron، درت لهم زربيه marron. بقى لي l'espace هذا، قلت كش ما نشري خزانه ولا argenterie هكا، كش ما نلقى لي موديل مليح نشريه نديرو ثما في النص. من هنايا في الشوكة راني دايرة طابوريه ثاني هادو ال rose، ومنا الطابوريه تاع ال fauteuil ات. بعد هيا معايا زيد نعطيلكم الدار تاعي. من هنايا كما راكم تشوفوا الباب تاع الدخلة والباب هذاك، وعندي من هنا douche toilette، ومن هنا اللي شفتوني سيقتهم، ومن هنا هذه la chambre تاعي، chambre صغيرة والكوزينه. نبدا لكم ب la chambre صغيرة. chambre صغيرة انا دايرة فيها زوج مطارح، مفرشتها عادي مع زربيه marron حتى هي كما راكم تشوفوا حساب الفراش. هنا عندي canapé حاطه فوق البساطات ومطارح تاع éponge، وحاطه لما المخاد تاعي. هادو ما دايرة cache rideau كي الزربيه والفراش. الطاقة هذه كما راكم تشوفوا فيها طلعت jardin اللي شفتوني فطرت فيها. لهنا نحب نفطر مع الصباح، تشوفوا واحد نسمه هنايا واحد الجو روعه، واش نقول لكم. نحب نفطر في البلاصة هذيك مع الشجر هذوك ومع الطبيعة. تعرفوني انا من بكري نحب الطبيعة، وزاد عطاني ربي على حساب قلبي، الحمد لله يا ربي على النعمة تاعو. والعقوبة لكم البنات، والعقوبة لكل وحده يحق لها ربي واش راهي متمنيه في قلبها. البنات ما تنساوش abonner للقناة اللي هي اول مرة تشاهد قناتي، like للفيديو و partage معكم للحباب تاعكم، partagيهم la vidéo هذا، وخليوا لي تعليق، خليوا لي تعليق منين راكم تشوفوني، باش راكم منين راكم تتبعوا فيا. اي حاجة بغيتوني سما نحطها لكم، كما اي حاجة كما كنت من قبل، طبخه ولا vlog ولا كما حبيتو. و like للفيديو بلا ما نقول لكم هذه، بلا ما نوصيكم فيها. و j'aime like الفيديو، j'aime j'aime البنات، j'aime، ما تهربوش، ماشي تفرجوا تهربوا البنات، ما تبخلونيش في j'aime. ال j'aime هو الرسمي عندي. هيا البنات مادام نتوما دخلتوا هيا abonner وتعليق و j'aime للفيديو. بلا ما نطول عليكم زيد نديكم. هنا سقدت ال chambre هذه الصغيره، ça y est كملتها. يعني فرشتها هنا، الحق ربي فرشتها ليامات الاولين برك، ومن بعد لقيت روحي نتعب بزاف مع الغبرة ولازم نحل الطاقه، سما ديما الغبرة عندي وديما الاخر، وليت قفضت الحق تاع ربي، ما خليتهاش مفرشه. طيشت فيها زربيه خفيفة مع بساطات، هذا ما كان. تماك اللي يوجعو راسو ولا يحب يتكا يجي هنا. هزيت عليا مطار حضر لنا نهزو نحطو بزاف البنات. دوك زين نديكم معايا ال chambre تاعي، دوك نروحو مع بعضنا لل chambre. لكن نكملها نقفلها. درك البنات هذه la chambre تاعي. بزاف بنات بعثوا لي وقلتوا لي حابين نشوفوا la chambre تاعك، حسنا صورينا la chambre تاعك، حسنا صورينا la chambre تاعك. هي ال chambre تاعي. تعرفوني انا تاع البقري وراجلي تاع البقري ونحبوا البقر، هذه هي ال chambre تاعنا. نضحك معاكم برك البنات. البنات انا ما صورت لكمش ال chambre تاعي، انا بالنسبة ليا la chambre حاجة خصوصية بيني، تسمى بيني وبين راجلي، نشاركوها في زوج، ما نقدر حتى واحد نشاركها معاكم. تما وزيد كل وحده والذوق تاعها، ما نقدرش نشارككم تهزوا فكرة عليها. مثلا كما كنت نحكي مع وحده من المتتبعات قالت لي حسنه حابة نشوف la chambre تاعك، قلت لها oui ما عنديش مشكل. بيك قبل ما نعت لها قالت لي واش من couleur درتي؟ قلت لها درتها في ال marron. قالت لي لا انا نحب الابيض. قلت لها ما لا علاه نصورها لك، تحبي الابيض تحبي الابيض معليش مرة خلاف. بصح بالنسبة ليا حاجة خصوصية، حق تاع ربي ما شفتها حتى وحده. بزاف بعثوا لي قلتوا لي حابة نشوفها، بصح قلت لكم هي بصح سمحوا لي ما قدرتش، حاجة خصوصية. البنات نكملوا الروتين تاعنا. لهنا راني مع الكسرة، تعرفون في حاله الدوار لازم يومي الكسرة، باش نقول لكم ال filage والتقلاش وهذاك الخبز اللي كنت ناكلو عند ما راح كل يوم نوض ناجن زوج قرصات كسره على قدي وقد المخلوق تاعي. ساعات ندير زوج قرصات، ساعات ندير ثلاثة، والحمد لله والفت، ما عدت والفت بالروتين هذا. الغدا حبيت نشارككم المفور هذا تاعي، بزاف بنين وبزاف هايل. انا درتو جاوني ضياف من قبل، عرضت ماليه ومالين راجلي، درنا لهم عشاء وبقاو لي طرف هذوما تاع المفور خبيتهم. قلت تعرفوا كي يعودوا عندك ضياف ما تقدريش تاكلي وكذا وكذا، خبيته انا وراجلي خبيناه، قلنا مرة خلاف ناكلوه. ونهار هذا كان عندي شيخي، قلت والله نجبدو عاودنا سخناه. شوفوا كيفاه جا، كيفاه عاود فورته، كيفاه جا بنين. هو يعني جا طايب زبدة وهايل وبنين. والوصفه اذا حبيتوا نشاركها لكم، هو مازال عندي la vidéo مصور كامل تاع الخطوات، واذا كان عندي الوقت راني نحطه لكم. جربوها الوصفة هذه بزاف بنينه وبزاف هايلة وما تشبعش، بربي ان شاء الله ما تندموش على الوصفة هذه. والغدا والعشاء ساعات نطيب الغدا يقعد لي العشاء نتعشاوه، ساعات ما يقعدش. تما راكم تعرفوا السخانه والصيف، غير حاجة خفيفة برك، غير نتغدى ومن بعد نروح نحكم بلاصتي نقيم. ومن بعد عندي واحد البقرة نحلبوها فيها شوية حليب، هاني نلم الحليب نلموه ونخليه يروب ومن بعد نمخضو. الطريقة هذه تاع القرعة حبيت تعجبني بزاف، ذكرني ب les souvenirs تاعي، surtout كي كنت في الدوار كنت عايشه عندنا مسكينه، كانت ديما كي تشوفني على بالها بيا نحب البن والزبده، مسكينه ديما تحلب لي تحلب البقرة وتمخض لي البن وتمخضو بالقرعة. كانت عندها الشكوى هذيك تاع الجلد، نسيت كيف يقولوا لها، سمحولي، وتمخض ولا بالبيدون، شوع البيدون الاصفر هذاك تاع الزيت. انا لهنا تاع الماء هذه. هاو هنا الزبدة تاعي وجدت، نمخض جيب واحد نص ساعة ولا 45 دقيقة تكون الزبدة واجدة، ربي يبارك. هي صح طريقه تعب وتغلب اليدين، وهي كاينه المخاضه تتباع، mais ما زلت انا ما شريتهاش، بربي ان شاء الله نشريها. ومن بعد كاش طريقه خلاف خلي نجرب نمخض فيها. جربت الحق تاع ربي، اللي يحب يجرب البن تاع ال pétrin يجربوا، يعني طريقه بزاف هايلة، même الزبدة يعطيلك ها كيما راكم تشوفوا خيراتك يا ربي، الله يبارك. même pas ربع ساعة 20 دقيقة صح، même تيستي ما تاكلش يعني بزاف. وفي فيديو خلاف البنات بربي ان شاء الله. الطريقة اسمها نعلول، كنت ما نعرفش كيفاش نصفي الزبده، انا في يقولي نحيها نحطها في الماء ونعاود نخرجها. ومن بعد عجوزتي فهمتني، قالت لي لا تغسليها قداه من خطره، زوج ثلاث خطرات بالماء البارد، وتشليها مليح من الماء تاعها وتعجنيها بيديك باش تخبيها. وزوج طرق، ثم تحبي تخبيها هكاك تملحيها وتخبيها، ولا ندير كليلة. كليلة البنات، ولا جبن، كل واحد كيفاه يسميه، كاين اللي يحب ياكلو هك. درك نعت لكم حتى ندير لكم فيديو بربي ان شاء الله كيفاش ندير الكليله تاعي. كاين اللي يحب ياكلو هكا، وكاين اللي يحب يبسو ويطيبو في العيش، كل واحد وكيفاه يحب ياكلو. حق تاع ربي انا نحبها كيما هكا العيش، ما كي تيبسو الاخر تجيني طعمها زي هكا، ما يعجبنيش انا في العيش. حق تاع ربي نحب ناكلو كيما هكا، mais يبسو لازم يعطي بنه حتى هو في العيش، ما نكذبوش على بعضنا، ما ناكلوش بصح يمد البنه تاعو. هذه البنات الكليله، ولا كيفاش تسميوها نتوما، انا ما على باليش في بلايص خلاف كيفاش يسميوها، انا نعرفها بالكليله. وكاين اللي تسمى كي تيبس تجي هكا يابسة، انا من بعد نفتتها ونخبيها كي تيبس. ربي ان شاء الله ندير لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله. البنات تعرفوني، هذه الجارده تاعنا، وتعرفوني، نحب الطبيعة ونحب النباتات، نحب الحاجة خضراء. هنا البنات انا مريضه بالتحمار تاع الشجر، ما على باليش علاه نشتي نحمر الشجرة. الشجرة اللي نشوفها لازم نهز شطابيه ونروح نحمرها هكا من بكري، ما على باليش على واه نشتي نحمر الشجر. وكما قلت لكم ربي عطاني على قلبي، قال لي راجلي نحمر، قلت حبس انا اللي نحمرهم وانت شربهم على روحك. لهنا يوم خلاف، يعني ماشي فرد نهار. الايامات الاولين كي هكذاك خرجت حمرتهم صباح بكري مع الجو هايل روعه، واش نقول لكم. ومن بعد نطلقوا لهم ال tuyau نشربوهم. درك انا دايرين شجر بزاف هنا في الجارده تاعنا، دايرة تاع حب الملوك، مدايره مشماش، مدايره قارص، مدايره رمان، تفاح، مدايره اشجار مختلفة، يعني مدايره même لهنا غارسه البطاطا، لهنا هذا الرند، شوفوا ماشي الرند استغفر الله يا ربي، نعناع، دايرة نعناع الحبق. déjà فكرتوني في الشجرة تاع الرند، ربي ان شاء الله نزيد نغرس الشجرة تاع الرند. وهذا الفلوس مسكين البنات، شوفوا كيف راهو مشمخ، لقيتو طاح لي في ال bassin، هذا ثلاث فلوس يطيح. والسوشوار من نهار ديتو يعني استعملوه الفلالس كثر من استعملته انا. يغيظوني مساكن، يقول لي راجلي حطيهم في الشمس دوك يسخنوا، نقول له وها لازم نشيحهم مساكن، اصلا ما يغيظوني ما يقدروش يوقفوا، نلقاهم مساكن نحق عليهم على اخر دقيقة. هيا الحمد لله يا ربي يمنعوا راهم عايشين. نديرهم السوشوار غير juste كا يسخنوا برك، يشيح الريش تاعهم ومن بعد نخرجهم. لهنا البنات انا هادوما بقراتي حبوباتي، هكا نحب يدخلهم راجلي، ولا ساعة ساعة هكا يعني كي يعود عندي ال vide راني نخرج نصرح معاه، نشتي نصرح معاه هكا، الجو مليح، طبيعة. ويعني الحق ربي اللي يقولوا ليه تعلمتي تحلبي، مازال ما تعلمتش نحلب، même راجلي ما يخلينيش، يقول لي مازلتي جديدة وما يعرفوكش، قادر يصكوا، قادر مازالوا ما والفونيش، هنا مازال ما والفونيش. ما غير جيت برك هكا لهنا بديت نتقرب منهم، غير نحط لهم الماء يشربوا ونحاول نلعب معاهم هكا، نهايلهم غير باش ما يخافوش مني وما نخافش انا منهم. والبنات القش انا نغسلو غير في الليل، قولوا لي على واه، لخاطر في النهار تكون الشمس حامية بزاف، يشهب لي الشمس، يشهب لي القش. انا ندير نغسلو في الليل، ننشرو في الماشينه هاي تشيح، الصباح الفجر ندخلو شيه على الكيف. هذه البنات الجارده تاعي، الجارده الثانية دخلانيه، جارده صغيرة كما نقولوا تاع الحوش وين نقعدوا. هنا مدايره فيها شجرة تاع اللواي، زوج تاع اللواي مختلفين، ومدايره هذه نسيت تاع اي تشوفوا فيها فزدت حتموت لي، ومدايره هذيك لها للبط وعاودت نبتت تاع القارص بلاك والله مش في تاواه، وهذه تاع العنب. تما على بالكم دار جديدة وبناء ريفي جديد، عليها راكم تشوفوا في الشجر صغار، مازالوا ماهمش كبار. وهذا الحويشه تاعي انا وراجلي، كيعودوا مسخانين نسيقوا ونكنسوا، وكيعودوا نظيف راني نرشو هكا برك بالماء نبردو مليح باش في. الليل نحطوا فيه بساطات، نحطوا فيه زربيه، ونقعدوا نتعشاو فيه، نسهروا فيه، يقعدوا ناموس هنا ندخلوا. بصح صدقوني يعني هذيك الغمة تاع الصيف وتاع الضغط هذاك تاع الشمس وتاع السخانه، بصح كي تقعدي هنا والله ننسى كل شيء، يروح هذيك السخانه والجوع الكيف بارد. هذه البنات روتيني اليومي، هكا راني عايشه حياتي الزوجية الجديده. ان شاء الله البنات يعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم ونكون خفيفة عليكم ما طولتش. وما تنساوش abonner للقناة اللي راهو يتبع فيا، له اول مرة يشاهد قناتي، like للفيديو و partage معكم الاحباب تاعكم. واللي حاب ونخليكم انا مع الفوطوات هذو من الطبيعة ومن يومياتي ثاني، وتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه.